طبعا معانا الطفل الصغير اللي اسمه زين ده 1.5 سنة، طبعا زيه زي اي طفل. كتير جدا الاطفال بتبقى بتزحف بتلعب، تلاقي حاجه صغيره تلعب فيها. اكتر حاجه مشاكل في الاطفال الصغيرين هي بتمسك اي حاجه على الارض وتروح مدخلها يا في بقها يا في مناخيرها يا في ودانها، 3 فتحات اللي تبقى سهله قدامه. الاخطر حاجه واكتر حاجه خطا ان الاب او الام يحاولوا يشيلوا الحاجه دي سواء كانت في الودن او في المناخير. ليه؟ لان ولا عندهم الالات اللي بتساعد على كده، ولا عندهم الخبره اللي تقول او تفهم مجرى التنفس ده او مجرى الودن ده شكله عامل ازاي. وده اللي حصل الحقيقه مع زين. بابا قاعد طبعا كان جاي متنرفز جدا وقلقان جدا، لان اللي حصل هو ده كده بالظبط. مامته حاولت تخرج له الحاجه اللي دخلها في مناخيره، عورته. الولد قلق زياده، عياط، صريخ. فانا دخلته وحطيت له حاجه زي مخدر كده بسيط في مناخيره، وشلت له القطنه هي اللي انا حطيتها له. طبعا لازم يعيط، وهبتدي بقى اشوف دلوقتي ايه اللي في مناخيره واشيله له. امسك لي ايديك كويس زي ما انت ماسك ايدي، مش عايز اكتر من كده بس. وان شاء الله هتمسك ايدك بس بس اهي طلعت اهي الحمد لله. بس خلاص يا عم، خلاص يا حبيبي خلاص. ايدي بقى دي بقى هو تعبان عنده برد، فعملوا له حاجه تنفس. ايدي بتاعت التنفس، عشان ايه؟ يدوا له فيها زي اكسجين كده. شفاط مخاط اهي. بصوا ادي شفاط المخاط. طبعا الولد خدها حطها في مناخيره، وطبعا مامته شافتها وراحت جت تخرجها. ده لي مامته بقى عشان تهدى برضه. الحمد لله على السلامه. الف الله يبارك لك. الموضوع سهل خالص اهو. الحمد لله. تعالي يا ستي اهي. مش هي دي؟ خلاص الحمد لله. الحمد لله. ما تحاوليش بعد كده خالص تخرجي حاجه من ودانه او من ودنه او من مناخيره. على طول على الدكتور، وفي ثانيه واحده هتلاقيني خرجتها. الله يبارك فيك. على فكره الولد ده الحمد لله كان ممكن ندخله عمليات. لو كانت دخلت اكتر جوه كنا دخلناه عمليات ونيمناه، كان لازم. لكن الحمد لله. الله يبارك لك. الحمد لله على سلامته. الحمد لله. يلا يا عم خلاص.